www.attableek.com, the reviver of Iman. يقولون إنما هممنا الآخرة. لما كانوا ينطلقون إلى البلاد فكانوا يقولون لهم إنما هممنا الآخرة وليست هممنا الدنيا. ما أتينا عندكم لشان أمر من أمر الدنيا، إنما إتياننا فقط لأجل المعاش للآخرة، أي لأجل الدين والإيمان. وبهذا السبب الرسول صلى الله عليه وسلم ترك الأمة على الحركة. الإسلام يشابه بالرحى. رحى. فالرحى فيها حجرين، حجر فيه حركة وحجر فيه الثبات، ومن بينهما يطلع حتى هنا. هكذا الدين، حركة ثم الاستقامة، يتحرك لأجل الدين حتى يحيي الإيمان والأعمال والمعاشرة دينية. بسبب الحركة الدينية بهذا الوصول الدعوة تقوم معاشرة إسلامية. مثلا العرب يذهبون إلى أفريقيا، والأفارقة يأتون هنا، وأهل الشرق إلى الغرب، وأهل الغرب إلى الشرق. على تلك السنة فتقوم هناك المعاشرة الإسلامية، معاشرة محمدية على صاحب الصلاة والسلام. وهذا ضروري لأن مدار قيام الدين على المعاشرة، ولكن ظهورها على الحركة والاستقامة. يظهر الإسلام بالحركة ثم بالاستقامة، ليس فقط حركة يتحرك ثم لا يوجد دين في الحياة الشخصية، بل كل واحد هو مستقيم على دينه كما هو متحرك لدينه. لأن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كانوا مأمورين بكليهما، أي بالدعوة والتعليم والتبليغ وبالاستقامة. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك، أي ومن آمن معك. فصار أمر الاستقامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى من تاب أي آمن معه. أمر الاستقامة. بهذا تقوم المعاشرة، معاشرة إسلامية، والمسلمون يرتبطون مع بعض. فهناك تظهر بينهم الأخوة مثلا والارتباط الدينية. كونوا عباد الله إخوانا، كان الإسلام يقول. لذلك الإسلام يشبه بالرحى. إذا توقف الحركة فلا يبقى خير. مثل الحركة إذا توقف فلا يزول شيء من التهين. هكذا إذا ينقطع الحركة كأنه ينقطع الماء. إذا ينقطع الماء عن الأرض فلا ينبت شيء، والشيء الذي نبت ينشف لأن الماء منقطع. هكذا يتوقف الحركة الدينية فشيئا فشيئا الدين ينشف، والناس يجهلون الدين إلى أن يصير دين غريب بينهم، غريب لا هدي واسي. ثم إذا ظهر الفساد أكثر فيصير دين صعب عليهم، مثل القيام، مثل واحد يمسك الجمرة في الكف طبعا في الحديث الشريف، صعب قيام بالدين كماسك الجمرة. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ترك الأمة على الحركة من أول يوم. هو بنفسه كان متحرك،
بنفسه في سوق مكة يمشي ويقول من ينصرني من ياويني حتى أبلغ رسالة ربي وله الجنة. هكذا كان يقول فلا يجد أحد. هكذا البداية. البداية بداية الحق، بداية الحق بالمكاره، ولكن نهايته نجاح. دائما هكذا ترتيب من الله. إذا بدأنا وتمسكنا الحق وتصادفنا المكاره والموانع وأشياء، لأن الحق هو الثقيل مؤمر على نفوس الناس وعلى تبعهم، ولا يستجيبون بالسرعة مثل دواء مر والعلاج صعب، فلا أحد يرغب فيه إلا رغبا الأنفي. لذلك الحق دائما هو بطيء في سيره، ليس سريع مثل الدخان. الدخان يطلع فوق ثم يزول، أما الحق ليس هكذا. الحق هو بطيء في سيره، مثل ما تنبت الشجرة، والشجرة لما تنبت من الأرض وكيف سيرها؟ بطيء جدا، تراه كأنه ليس عندها أي نمو، ولكنها نامية شيئا فشيئا. هكذا الحق، هذه حكمة الله، أن الحق هو بطيء في سيره، لذلك لابد اعتناء إليه أكثر. لذلك الأنبياء بالغوا في دعوتهم وفي جهدهم سنوات، لأن بطيء، وما آمن معه إلا قليل. هذه النتيجة بعد 1000 سنة إلا 50، فما آمن معه إلا قليل. فالحق بطيء في سيره، أما الباطل سريع مثل الدخان. الدخان يظهر من فوق السقف، هكذا الباطل ينتشر فورا. لذلك أولا الباطل في الدنيا ينتشر مثل ظلمة الليل، ثم الله سبحانه وتعالى يأتي بالنور، نور النبوة، نور الدين، ويزول هذه الظلمة مثل ما يطلع الفجر ويزول الظلمة، إلا أن الظلمة هي محيطة. هكذا الباطل محيط. لذلك الله سبحانه وتعالى أمر العباد بالجهود وبالدعوة وببذل المال والنفس، ولا أحد يستعجل متى. لا تستعجلوا. لما أتوا الصحابة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ألا تدعو لنا، ألا تستنصر لنا، وقد أصابنا ما أصابنا، ما عندنا طعام يكفي، والخوف. الرسول صلى الله عليه وسلم كيف كان جوابه؟ ما كان جوابه جواب تسلية، بل كان جوابه جواب تربية. جواب تربية. قال إنه من كان قبلكم ينشر بالمنشار ولا يرجع منهم أحد من دينه، أنتم ما أصابكم مثل ذاك. فخفف هذا الأمر الذي كانوا فيه. ثم قال أن الأحوال الله سبحانه وتعالى يبدلها، يأتي الأمن بعد الخوف والرخاء بعد هذا الفقر. قال تبسط عليكم الطعام، يرفع كاس ويوضع كاس إلى آخره، ولكنكم تستعجلون.
فلا يستعجل، لأن الخير والحسنة الله لا يضيعها. بل هذا الخير الذي نحن نقدم لأمر الدين على شيئا فشيئا يجمع عند الله عز وجل، كأن هذا الخير يجتمع حتى يصير هذه المجموعة إلى الحد المطلوب. فلما وصل إلى الحد المطلوب عندئذ الله سبحانه وتعالى يظهر بعده، مثل الشجرة تنبت حتى تصل إلى الحد المطلوب ثم تثمر. لذلك أمر بالاستقامة، إنهم يستقيمون يقدمون ولا يرجعون. الاستقامة مطلوبة. ليش أشياء يعني تارة وأخرى لا، بالاستقامة بالاستمرار نعمل ولو قليل، لأن هذا الخير يستمر حتى يصل إلى الحد المطلوب. لذلك قال لا تستجلوا، استمروا على ما أنتم عليه وأحسنوا الظن بالله. حتى كان الرسول صلى الله عليه وسلم يأمر الصحابة علي رضي الله عنه أنهم يحسنون الظن بالله حتى لا يأتي الياس، لأن طبيعة الإنسان هي تميل إلى الياس بسرعة. ولما شوف ليس فائدة، إيش الفائدة؟ ما نرى شيء هكذا. والشيطان كذلك يحاول لذلك حتى الإنسان يصير مايوس. إذا صار مايوس فلا يعلم أنه هو مسؤول، لا يشعر مسؤولية، مايوس. لا هذا يأس، بل يقدم ما عنده ويستمر ويرجو الله عز وجل. أبشروا وأملوا، أبشروا وأملوا ما يسركم، هكذا قال. هذا كله دليل على إيش؟ على أن نستقيم ونرجو الله عز وجل ونحسن ظن بالله عز وجل. أنا عند ظن عبدي بي. الدنيا هي دار الأحوال، ليس هناك شيء حال واحد، أحوال. كما نحن في حياتنا كانت الأيام أيام طفولية، فمدت تلك الأيام وجاء أيام شباب ثم شيوخا. هذا نحن نرى. وفي أنفسكم أفلا تبصرون، فله أن تمر علينا سواء نشر أو لا نشر. هكذا الأحوال في الدنيا، دار الأحوال، الليل والنهار والظلمة والنور، أحوال. فماذا هو المطلوب في هذه الأحوال؟ في هذه الأحوال المطلوب الاستقامة. لذلك بسبب الأحوال استقامة. لو لم تكن الأحوال الإنسان يستمر، ولكن الأحوال في الدنيا. وجهد الدين لهذا السبب ضروري، لأنه إذا ينقطع الجهد فلا يبقى الاستعداد في النفوس للاستقامة والاستمرار، ينسى ويرجع إلى وراء. أما إذا هو قائم بالجهد فيأتي عنده استعداد شيئا فشيئا ويحمل أوامر الله حتى لا يفوت منه شيء. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. بسبب الجهد تأتي الهداية، يعني قوة اليقين، قوة العمل، قوة الإخلاص، فكر الآخرة. ولكن إذا ترك الجهاد فعندئذ هو ينسى الدرس شيئا فشيئا، ثم صعب عليه الدين لما ترك. لذلك الاستقامة. الدنيا دار الأحوال، تارة أحوال سارة، تارة أحوال شاقة. لذلك عباداتنا في الإسلام على حساب القمر، ليس على حساب الشمس.
حسابنا حساب قمري إسلامي. المواسم تمر علينا ولكن أوامر هي مواسم تمر علينا، شتاء صيف، ولكن أوامر هي صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، سواء كان موسم حار أو موسم بارد أو نهار طويل أو ليل طويل، أي مهما كان. هكذا الصلوات، هكذا الحج أشهر معلومات. تارة يكون حر قوي الناس يموتون، ولكن الحج بتلك الأنباس. هذا دليل أننا نحن مأمورين بالاستقامة على الأمر، حياتنا حسب الأمر ليس حسب الأحوال. أهل الدنيا عندهم حسب الأحوال هم يعيشون. هذا أيام شتاء، هذا أيام صيف، خلاص إجازة نتركها نعمل ونرتاح. هكذا ترتيبنا. لذلك الجهد ضروري، جهد الدين والنفر والسفر، حتى يزداد الاستعداد أنه يعمل في جميع الأحوال. الأحوال تمر والعمل الذي هو قام به يبقى هذا العمل له. أما الأحوال مرت. لذلك المؤمن له جائزة العمل وجائزة الأحوال، أجر العمل وأجر الأحوال. إذا كان الشتاء وهو يتوضأ بالماء البارد فأجر الوضوء وأجر هذه الأحوال كذلك. إسباغ الوضوء بالمكاره، المكاره تارة بارد، تارة مرض، تارة النوم لا يعجبه الوضوء، ولكن هو يتوضأ. بهذه المكاره تكون سبب لرفع الدرجات. هكذا التعليم، حتى إنسان لا يفزع يعني من الأحوال. أحوال للمسلم هي جائزة، ولكن بشرط الاستقامة فيها. لذلك الأحوال صيف وشتاء والبرد، ونحن على كل حال قائمين على أوامر الله عز وجل. هذا مطلوب. الرسول صلى الله عليه وسلم ترك الأمة على الحركة، أنهم يتحركون يقومون بالجهود، صلوات في النهار، صلوات في الليل، قيام الليل، حركة. تركهم هكذا. فبالحركة يأتي الاستعداد، وبالحركة تقوم معاشرة دينية. إذا توقف الحركة فكل واحد لحاله. أما بسبب الحركة الدينية هم يتشاورون لذلك وتفكرون لذلك أن هذا الخير ينتشر في العالم، وأهل العالم كذلك يتوجهون وكذلك يستجيبون هذا الخير، فتكون هناك المعاشرة الإسلامية. أول اجتماع قام في أمريكا في عام 80 ميلادي. في ذاك الوقت ما كان عمل في أمريكا. فالشيخ محمد حسن رحمة الله عليه بالمشورة أرسل جماعة. كان جماعتنا في تلك الأيام لمدة سنة في أمريكا. قبل 37 سنة. عام 80. هكذا، لأنه المشورة كان قبل الإسلام تقريبا بسنة أو سنتين، ومن جميع الدول الأحبال والقدماء أتوا إلى أمريكا مع جماعتهم وقاموا بالحركة. والعمل ما كان موجود، حتى الناس لا يصلون، وليس مساجد إلا مركز الإسلامي سنترال، فكانوا يستنون للحفلات وللزواج والأيام مثلى، وهي كذلك مقفولة وليست مفتوحة. نحن نذهب إليهم ونلتمس حتى يفتحوا. و5 أيام هم عندهم شغل، ثم الجمعة والسبت والأحد إجازة. ففي تلك الأيام نحن نجد الناس، وإلا لا نجد. غريب بالمرة. ولكن جماعة الحمد لله من جميع الدول تقريبا قاموا بالجهود.
فنقد الاستماع تحت السمع، مثل ما عندنا في الهند والباكستان وبنغلاديش. وهؤلاء الأحباب الذين هم قاموا بخدمة الاستماع هم كذلك من الجماعة، ليس من أحد منهم، كلهم. فقاموا الاستماع 12,000 حضروا فيه، طبقات شتى، ألوان شتى، ألسنة شتى، وقام الاجتماع. فالأمريكان استغربوا هذا، ما وجدوا شيء من الفساد. وجاء الشرطة قالت أنتم تريدون المساعدة لأنه مجمع كبيرة ربما يحدث شيء. فأهل الشورى قالوا نحن لا نريد، ولكن بلادكم، أنتم إذا تريدون شيء الاحتياط ما عليكم. فقسم من الشرطة جلسوا هنا، والأحباب كانوا يكرمونه ويطيعونه. هم نظروا إلى جميع الأشياء، هكذا مكان الصلاة، هكذا مكان الطعام، هكذا مكان التشكيل وكل شيء. تعجبوا. وخرجت جماعة من هنا وفيهم ألوان، ألسنة، ناس. هذه معاشرة إسلامية، يعني مزاجهم مختلف، لسانهم مختلف، كل شيء، ولكن هم كل واحد قائمين على العمل. إذا شيء فقد مثلا حاجة فهناك الإعلان، وجدنا حاجة فلان، فصاحبها يأتي يبين العلامات ويأخذ. فهم يعني تعجبوا، ما موجود هذا المثال. هذا مثال مع أنه كان يستمع أول مرة. فبالحركة وبالجهود تكون معاشرة إسلامية، إيمان، أعمال، أخلاق. هذه ثلاثة جاء في دعوة الدين أساسية ورئيسية: دعوة الإيمان، دعوة الأعمال، دعوة الأخلاق. إيمان، أعمال، أخلاق، خدمة. وبهذا الشيء يكون التعليق فيما بينهم، فيصير معاشرة إسلامية. وعلى هذه المعاشرة يقوم الدين، نصرة. بسبب المعاشرة تعطي النصرة من بينهم. والنصرة نصرة الدين مثل ماء المطر، إذا نزل المطر ينبت كل شيء، كل شيء. إذا ليس الماء فلا ينبت شيء. هكذا إذا تنقطع النصرة، نصرة الدين من المسلمين، الدين يموت، يصير غريب. أما إذا قامت نصرة، ترون أماكن ليس فيها شيء من علامة الدين ولكن يظهر فيها الدين. في فيجي وفي أستراليا يوجد جزر وفيها الناس لا يعلمون شيء. لما قاموا العمل في أستراليا فهم أرسلوا الجماعة إلى تلك الجزر، فإنهم مسلمون ولكن ما عندهم شيء من علامة الإسلام. بعضهم عندهم أوراق القرآن مقطوعة هكذا، هذا علامة إسلامية، أنه مسلم من القرآن. بعضهم عندهم قطع من غلاف كعبة، نعم هذا علامة مسلم. غيره ليس له، ولكن هم ما زالوا كانوا يذهبون إليهم ويقربونهم. حتى أنا لما ذهبت إلى فيجي وجدت هناك مدرسة في فيجي في جزيرة بعيدة، وكان هناك درس القرآن ودرس الحديث. فمن يدرس؟ قال أولاد هؤلاء الذين كانوا يعيشون في الجزر بدون كهرباء بدون شيء. فهم أرسلوا أولادهم إلى فيجي، الآن هم يحفظون القرآن يحفظون الحديث. هكذا لا يحيي الموتى، يأتي فيهم الدين إلى بعيدة قاسية. الرسول صلى الله عليه وسلم ترك الأمة على الحركة، وهذه الحركة مثل ماء المطر للحياة. حياة الدين بحركة الرسول صلى الله عليه وسلم، دعوة الدين وجهد الدين. فهناك الناس يأتي عندهم استعداد لقبول أوامر الله. مرة ذهبت بشتنديز قبل كم سنوات، الآن الحمد لله عمل هناك تغيير. كان الذي يترجمني بالإنجليزي، أنا قلت له أنت أين درست الدين؟ قال في الهند. قلت الآن ماذا تدرس؟ قال أنا أدرس البخاري. بالإنجليزي.
شيء غريب. لماذا؟ لأن بس الحركة وصل الخير، فالأرض استفادت. هكذا تبايع الناس، عندهم استعداد لقبول الحق وللقيام بالحق. قال عليه السلام: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة. فالناس عندهم استعداد مثل الأرض. أرض فيها استعداد للزعفران، أرض فيها استعداد للزنجبيل، ولكن الماء لابد منه. إذا ليس الماء فليس بشيء. هكذا النفوس فيها استعداد لخدمة الدين ولنصرة الدين، فإذا وصل الجهد إليهم فهم يقومون بها. لذلك صار مسؤولية الجهد هذا علينا، أما النتيجة ليس علينا. عليك بالجهد، قال عليه السلام لمحمد بن مسلمة: عليك الجهد، أما النتيجة لست مكلف بها. هكذا نحن نرتب ترتيب للجهود، حتى الجهود يستمر ولو قليل، لأن بالقليل يصير كثير. أما إذا هذا قليل ثم ترك فلا يبقى شيء. فإن شاء الله ما شاء الله أنتم قائمين بالعمل، ولكن ضروري الترتيب، ليس تشكيل. أنا لا أشكلكم تشكيل، أنا أدعوكم إلى الترتيب. كل واحد منكم يرتب ترتيب في حياته للعمل. كل واحد. القديم ما معنى قديم؟ القديم لها معنيين. قديم يعني بالي، هذا معنى. قديم يعني بالي لا يستخدم، ليس هذا المراد. يعرف العمل ثم ترك وهو قديم، هذا بالي. والقديم معناه الذي يتقدم هو القديم. هذا معنى. نقول عندنا الأحباب العرب يقولون ايش معنى قديم؟ قديم يعني بالي. لا، البالي لا يستخدم، ما عنده استخدام إلا القديم الذي يتقدم، يفتح الأبواب للناس الآخرين. هذا قديم. وهذا ترغيب. طوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. الترغيب من الرسول صلى الله عليه وسلم، فنكون مفاتيح الخير، نفتح الخير. الله هو الفتاح، ولكن لابد من الأسباب، أسباب الجهد. ثم ندعو الله عز وجل. دعوة الدين مع الدعاء. كل نبي هكذا عنده ترتيب، ويقوم بالمسؤولية ثم يدعو الله عز وجل، ثم لا يفرج. مستعدين؟ ترتيب ضروري. ترتيب في حياتي الشخصية، كل يوم كل أسبوع كل شهر كل سنة بالترتيب. وإن شاء الله شيئا فشيئا مستوى العمل يرتفع، ولا يفتح الباب من عنده. وسهلا. في الحد الأعلى وفي الحد الأدنى. الترتيب. ترتيب نوعان عندنا في ترتيب علي. كل سنة 4 شهور، كل سنة 4 شهور، كل شهر 10 أيام، كل يوم 8 ساعة. ترتيب علي. وهناك ترتيب متوسط من العمر 4 شهور، ثم كل سنة 40 يوم، كل شهر 3 أيام، كل يوم 2.5 ساعة. ترتيب قليل. ترتيب قليل. طيب إن شاء الله بالقليل يصير كثير. أنا مستعد ترتيبا على أحباب. نبغى أقل القليل 3 جماعات السنة هذه من أهل سوريا، يعني 4 شهور زي ما قال الشيخ جزاه الله خير. الآن يا شيخ كثير موجودون هنا في السعودية من أهل سوريا، كثير. وهذول
نسبة قليلة بالنسبة للموجود، كثير ما شاء الله. هو مسك واحد مكة.